يوبرني قلبكم. بصراحة أنا كتر خير الله من 4 سنين لهلا من سميتك سما لكل الأغاني، وكل وحدة غير أصلا، شي deep house، شي trap music، شي كلهم مختلفين عن بعضهم. اشتغلت كل شي، drill، deep house، الشرقي والغربي وكل شي، والحمد لله من 4 سنين لهلا ما في غنية نشرتها ما عملت ترند وضجة على ال social media، بغض النظر عن حجم النجاح بين الأغنية والأخرى. صراحة كيفو الحمد لله نجاحها أكتر من المتوقع، بس أنا بالنسبة إلي كيفو لو جابت مليون واحد بس، مع إنه هي صار عليها على تيك توك يمكن شي 200 300 مليون وفوق ال 40 ألف فيديو، هدول يعني المثبتين. so لو جابت مليون واحد أنا بالنسبة إلي انتصرت، لأنه التجديد ولا بدك تسأل القلب شو بده يا حباب. إذا القلب انكسر شوي منزلكن انكسار وخزان أحزان. هلا أنا أنا فرفوش بليرتين، بس إنه حاسس هيك في ريحة اكتئاب قادمة. تحزموا، تحزم يا أخوان. يقبرني الجمهور الفهمان، لك يقبرني الجمهور اللي بنق بطريقة سلسة ومسالمة. يقبرني قلبكم. لك بتعرفوا إنه حلم حياة أي إنسان يكون عنده مثلكم. تراني وحياة التيتة مالي مميز بشي، لا يعني يمكن بلا مميز بكل شيء، بس أكثر شيء مميز فيه هو أنتو قد إيه بتحبوني. وحياة الله قرني قلبكم. محمد ساحر الشامي. أوه. بتسمع الغنية أول مرة وبتفهمها تاني مرة بتعلق. أوه. الموسيقى شغفي، يعني أنا بشتغل موسيقى، أنا أشتغل موسيقى، وقلتها عدة مرات عن جد، ما ببيع بالكيلو، يعني اللي أنا عبالي أقوله واللي عبالي غنيه رح أغنيه وانبسط فيه، وبينبسط فيه المحبين. شكلي ورجوخ من كتر ما صار معي بع كيفك تعلم تعلم حابب تعلم عادي كيفك. صراحة هلا عم بلش انه بعتقد شربل استراليا بعدنا عليها، وشو في عنا كمان؟ وعنا دبي، اطلانتس، وعنا جايين already ماضينهم، يعني اللي اصلا مضيتهم وما بقدر، يعني ما فينا نوقفهم، فانا موجود فيهم، بس ما في شيء جديد عم باخده عبالي. هلا كنت هون كزدور. يلا يوبرني ربكم. شفت وشكم بخير، انبسطت معكم، سلمت عليكم، بحبكم كتير. دايما وثقوا باللي جاي، وتأكدوا انه المسيرة كيفكم. bye.